سلام، نهار جديد، فيديو جديد، mini vlog. ان شاء الله غادي نشارك معكم الخرجه ديالي من الدار وشنو غادي نتقدى. خرجت من داري نهار عادي ولكن بنكهه خاصه، اجواء شتويه. هذه هي المؤسسة اللي كيقراو فيها الوليدات الصغار. هنايا غادي تشوفوا المنطقة الجبليه، اجواء رائعة الصراحه، زوينة. واخا تشوفوا المنطقة هكايا صافية، نتوما كتزيدوا هو الجو غادي وكيصعب. سبحان الله، هاد المنطقة هادشي باش معروفة في الجو ديال الشتا. هنايا غادي تشوفوا الضبابه، واحد الجو اللي هو صعيب. هنايا راه سبته كاملة كتبان لينا، ولكن على هاد الجو الصعيب الطريق صعيبة. شوفوا الاجواء، الضبابه، الحمد لله دازت بسلام. هنايا شدينا الطريق لتطوان، اكيد من كاستياخو حتى لتطوان. اول حاجة غادي نبدا بها هي التقديه. جيت هنايا لهاد المرجان ديال تطوان، صراحة فيه كلشي، واخا ما كبيرش بحال اللي موالفه كنتقدى مثلا في الرباط، ولكن اجواء اللي راها زوينة. بالاخص انا كتعجبني الاجواء ديال الشتا. الطريق وكيدوز البال شوية هاني. اول محطة نزلنا فيها هي مرجان، تقضيه ضرورية وما يمكنليش ننسى شي حاجة. دخلنا يا بسم الله على بركة الله. ولكن باش نزيدكم، انا في مرجان راه ماشي كنتقدى كاع الحوايج، ما كنتقداش، كنتقدى داكشي اللي محتاجه منه فقط. قبل ما نبدا التقضيه مشيت نصلي الله قبل العصر، كان اذن عليا في الطريق. وهنا بديت اول حاجة هي الطحين. انا الدقيق الصراحة كنلقاه هنايا، كل مرة كنستعمل نوع. انا كنستعمل المغاليطه، كتجي في الملوي، كتجي في الحلوى، كتجي في بزاف الحاجات، كتجي زوينة. نبدا بالسميده، تنتقدى السميده، طحين، دانون. المهم شي حاجات لا لقيت ماعن هكايا ناخذهم. هنايا دايرين واحد الطنبوله ديال ميو، اللي خدا شي حاجة راه غادي يشارك في المسابقة. وكيعجبني حتى هاد papier cuisine، كيكون اغلاض وزوين، كيشرب الزيت الصراحة. وهاد المقالي هادو مشيت نيشان للماعن. هاد المقيلات هادو راه تقال زوينين الصراحة، هما qualité زوينة، قلبتهم qualité زوينة، واخا الثمن ديالهم شوية طالع، تقريبا 1000 درهم اللي دايرين. كنت تشوفوا راه ال pack فيه 4، ولكن داك الكرانيت القاصح الزوين. هادوك كاسرونات صغار ديال القهوة زوينين حتى هما، والثمن ديالهم raisonnable، متناول الجميع. ضروري انا نجي ونشوف شنو كاين في الماعن. هنايا كيجيبوا الصراحة ميعنات بحال اللي كيكون في بين نهار الجمعة، كيكونوا ميعنات الصراحة من الشهر للشهر، وكيكون واحد وكاينين des promos اللي راهما كيكونوا زوينين بزاف. انا غادي نمشيو كاملين للميعنات وتشوفوا الاثمنه. بحال هاد les moules هادو ديال الزاج كيدخلوا للفران، انا عندي مربعين ماشي دايرين فحال هادو، ولكن حتى هادو راهم زوينين، يصلحوا للكيك، كغاطان، لكل شيء. اي حاجة غادي نقول لكم الثمن ديالها. دابا هادو 119 درهم، انا كنت خديتهم بكثر، ولكن كنت خديت 3. بالنسبة لهاد المقيلات هادو عاديين خايبين، ما كنصح حتى شي واحد ياخذهم، واخا ثمنهم رخيص. كنت خديت بحال هادو فيهم 3، واحد كبير، واحد متوسط، وواحد صغير. كنت خديتو بشي 140 درهم بحال هكاياك، مقارنة بهاد الثمن هادو يعني ثمن عادي بحال برا بحال هنايا. بالنسبة لهاد الكاسرونات حتى هما تقيقلين زوينين، هي هما هاد la qualité هادي فايته دايزه عندي شوية، كيكحالو من القاع ديالهم، يعني العافية كتشد فيهم، ما كيصلاحوا لا الحكة لا حتى شي حاجة، كيطبعوا. هادوك ديال الكرانيت بحال المقيلات اللي هزيت قبيلة، هادوك qualité زوينة، خدوها بعينكم مغمضين، غزالين صراحة، معنات كيجيبوهم زوينين. غادي نساليكم على كل حاجة جابوها باش اللي بغات تقدى تمشي مرحبا بها. هاد المقالي حمقوني، هادو 109 دراهم راه يستاهلوا. هاد الثمن هذا يستاهلوه. عرفتي على تقوليه فيهم، على كرانيت فيهم، راه ما نقولش لكم الصراحة ما تقديتهمش دابا، ولكن ان شاء الله الا مشيت المرة الجاية ولقيتهم غادي ناخذهم. هذا pack ديال الكيسان 109 دراهم بالطبيصلات ديالو بالفنيجلات ديالو transparents. هاد les bols هادو حتى هما الثمن ديالهم raisonnable، تقريبا بحالهم بحال الزنقة 69 درهم، عاد دايرين فيهم برومو. هاد ال bol هذا واخا تشوفوه هكايا راه ما رقيقش، راه تقيقل والزاج ديالو غلاد. وهذا ال bol الصغير كيختلفوا في الاثمنه اكيد، ماشي بزاف الصراحة، ماشي بزاف. هادو قريعات ديال العطريه عمليين صراحة ورخاص، راه داو الناس. دابا مثلا بحال هادو 19 درهم راه واعرين. هي ما لقيتش داكشي اللي بغيت، ما ناخدش مثلا وحده في شكل وحده في شكل، ما جاتنيش. هاد الفنيجلات هادو زوينين، كاينين هادو très simples 15 درهم، كاينين وحدين غادي نوريه لكم من بعد غزالين. هادو تبيصلات كديروا فيهم هريسه اولا هادي كمون ومليحه اولا مايونيز كيتشوب، المهم هادشي اللي كيصلاحو. هادو زليفات واخا تشوفوهم زعما 12 درهم الوحدة، ولكن la qualité ديالهم ماشي بحال هادوك ديال 5 دراهم الصراحة، هادو زوينين. بالنسبة لهادو حتى هما زوينين، ال qualité ديالهم تقيقلين وقاصحين، الزيتون اولا الزيت. هادو بالنسبة les pâtes كيجيو غزالين حتى همايا. هادو طبيصلات هادو كنت ديتهم ب10 دراهم الصراحة، مطلعين فيهم الثمن. ديت هذاك الكبير اللي هزيت في الاول ب10 دراهم، فايت لي دايه منهم الصراحة، ماشي ما صحاحش بزاف، ولكن هما كيدوزو وقيتهم وصافي. هذا تقيق، هذا صحيح، هذا تقيق ديال 39 درهم. عندك حتى هاد الباج هذا اللي غادي نهز حتى هو غزال زويون. هاد البيض هذا واحد الديكور فيه، كتحطي مثلا plat ديال الروز هكايا و brochette ولا، مهم كيجي واحد ال plat فيه زوين. هاد الطبيصلات الطوال 29 درهم، ثمنهم واعر مناسب ورخاص صراحة. اللي بغات تمشي تقداهم راه ما فيهمش واحد la quantité اللي هي كبيرة، داو منهم الناس هادشي اللي بقى ليهم stock. خليت تما كاين 5 نتاع الطبيصلات، واش يجيبوهم ما نعرف، واش تلقاوهم ما نعرف. بالنسبة لهاد الطبيصلات حتى هما ديال les pâtes spaghetti هكاياك ليفيس. هاد الطبيصلات ديال les salades حتى هما كيجيو زوينين، المهم deux personnes بحال هكاياك. هادو حتى هما ب15 درهم، واحد ال qualité فيهم واعرة، ايوا ال design كيختلف. بالنسبة لهاد الطبسيل هذا كيدخل الفران، زوينين الصراحة، ولكن جاني الثمن ديالهم شوية طالع صراحة. الثمن ديالهم مقارنة مع هادوك اللي شفت قبيلة شوية طالع. وهادو ديال الملحة والكمون 3 دراهم، والله الا زوينين، ولكن كتكون واحد الجليده هي اللي كتسدهم، وقيلا انا هزيت ما فيهاش، ممكن تكون في الاخرين. هادو شوفوا على كيسان واعرين مع tisane او لا قهيوه او لا حليب بالشكلاط، كاين واعرين. كاين هذه اللي مكتوبة فيها love، وهذيك home، وكاينه واحد 600 واحدة اخرى، كاينين 3 15 درهم، نقول 320 ريال تقريبا. وكاينين هادو كبار زوينين. انا الصراحة غادي ندي واحد هذا، وغادي ندي هذاك واحد من الكبير. قلت غادي نمشي نزيد نشوف la qualité ديالهم، mais غادي نغسلهم بالماء، ولكن لقيتهم غزالين وديت هذا، لقيتهم غزالين نصاب. هاد المرة لا رجعت ولقيتهم غادي ندي منهم شي 6. هنايا غادا ان شاء الله باش نكمل التقضيه. لعلمكم انا ما كنتقداش كلشي من مرجان، وما كانت تنشوف الاثمنه. مثلا هنايا في الشمال ما عندهمش الهريسه بحال اللي موالفين حنايا في المدينة ديالنا. الهريسه ديال المرجان هي اللي كتشابه مع الهريسه ديالنا. كناخذ الهريسه واحد الكمية اللي هي دوز ليا الشهر، ما كناخذش بزاف باش ما تخسرش. صافي كناخذ واحد ال quantité اللي قديت عليها وكنمشي نعبرها وكناخذها. انا مرجان راه ماشي كنتقدى منه كلشي، لا، كنتقدى منه الحوايج اللي راهما الاثمنه كيكونوا في متناول واللي كاين des promos مثلا راني كنتقدى، هذا هو اللي كاين. وكنمشي عاوتاني لواحد mini marché غادي نشاركو معاكم، حتى هو زوين وكيجيب حوايج زوينين واثمنه اللي راهما زوينين وكينقص، عنده داكشي نتاع اسبانيا، عنده المهم داكشي زوين زوين. هنايا بحال اللي ولفنا داك les produits ديال برا، حيت هنايا اغلبيتهم عندهم. وكناخذ هاد القريشلات هادو كيعجبوا وليداتي، وكناخذ هذا ديال القمح الكامل، هاد ال mini baguettes هما كيجي ساندويش هكايا صغار للوليدات. وكناخذ حتى هذا بالزرارع، هذا عندهم غزال بالزرارع، هي سيرو خذوه معجون بالزرارع في وسط الكومير. وواحد بحال البرغر وهما خبيزات حتى هما بالزرارع واعرين، وال pavot كيكونوا زوينين، كيكونوا واقيلا بشي 8 دراهم فحال هكاك، 8 دراهم الوحدة. وهنايا كانت كتعجبني واحد الحلوة ديال الكوكو ما كايناش، وغادي نشوف واش كاينه هنايا في les tranches ديال ال pâtisserie. غنشوف واش كاينه واحد تشيز، ماشي تشيز كيك، لا يا ربي تثبتني على الشهادة. لقيت هي تشيز كيك، ولقيت اوبيرا، ولقيت ديال l'amande، ديال la pâte d'amande، ولقيت هذاك trompe-l'œil. صافي هادشي اللي كاين. كناخذ واحد شنيكرز كتكون في مرجان كيصايبوها واعرة، بالاخص ديال الشكلاط، ماشي الشكلاط البيض، الشكلاط الكحل، كتكون واعرة شنيكرز، و15 درهم والله الا واعرة زوينة. انا هاد الدجاج وهادشي كامل ما كنتقداهش انا من مرجان، كنمشي عند الجزار. دابا بحال هذا هزيتو الحجل، بقيت كنشوف راه ما كناخذش انا هادشي من مرجان، ما كتعطينيش خاطري الصراحة، ما نكذبش عليكم. كاين شي حوايج زوينين تما، وكاين شي حوايج اللي يمكننا ناخذوهم bio. وهنايا جيت باش نتقدى دانون لوليداتي، ماشي غادي يدوز ليا الشهر، ولكن au moins ديك الايامات الاولى بحكم ما كيمشي ولدي للدراسة ديالو، وهذا ما كان بعدا هذيك الايامات الاولى يقدر ما كانش كنكملو عاوتاني بالحانوت، كناخذ واحد ال quantité داكشي اللي قديت عليه وصافي. وبعد المرات كيكون حتى واحد البرومو، هاد بيرلي هذا الخضر راه واحد الايامات بقيت كنقلب عليه بالريق الناشف والو واش لقيته. وانا كتعجبني الشركة نتاع الشرقي، احسن شركة هي ديال الشرقي، لا في دانون ولا في كلشي، كيكون خاثر وكريمي وزوين. كيكون البرومو في داناب. وهنايا جينا باش واحد المنتوج ديال الشرقي الكافيار، هذا داير بحال اللبن، اللوكو ديالو بحال اللبن. الصراحة انا فايت لي شريته، ولكن منين هما كيرحبوا بك وكيقول لك الذوقي وهذا، المهم دوقت وليداتي وصافي. انا المذاق ديالو باغا، بحكم ما كنت صايمه مشيت خديتي واحد نص لتر تاع اللبن، بغيت باش نفرق به الصيام هذا ليا ان شاء الله، وصافي اكتفيت به بحكم ما بغيتش لا داناب لا حتى شي حاجة. وهنايا كاين واحد البرومو ديال لانشون جوج ب25 درهم، هادو كبار، كاين الحار وكاين الاخر العادي، هو ماشي لانشون ديال la viande، ولكن حتى ديال la dinde mixte هو بعدياتهم، علي واحد يشوف المكونات. هنايا صافي دزنا la caisse وغادي نمشيو ان شاء الله باش نشدو الطريق باش نعرفكم على واحد ال mini marché كاين نيت في تطوان. قبل ما نمشي بعدا عنده غادي تدوزو معايا ان شاء الله عند الجزار، وغادي نعرفكم على الجزار اللي كانت قدام من عنده. صراحة داكشي عنده غزال. هنايا بنتي راهي كتهز جاره الكروسه كوجاك ديالها لايحه صافي توسخات. ومع السلامة من مرجان، مع السلامة ماشي معكم من مرجان. وهنايا اجواء شتوية، شوفوا واحد الجو الصراحة غزال عندهم. هنايا غادي نمشيو تقدينا بعدا التقديه الاولى. الصراحة في راس الشهر كتكون واحد التماره، كاين ماشي مشكل، الله يسمح لنا من الوالدين. من هنا غادي نشدو الطريق ان شاء الله، وغادي تشوفوا الشوارع ديال تطوان كيفاش دايرة. المهم هذا هو مرجان ديالهم. وهنا شدينا الطريق، يا بسم الله على بركة الله. بالنسبة لهذا الشارع هذا مهم، من غير هاد الوجهة هادي باش غادي نصور لكم face، غادي تشوفوا كيجيني ملي كندخل في وسط هاد الشارع هذا كيجيني بحال، مهم ماشي بزاف، بحال في حمريه في مكناس. المهم ماشي بزاف الصراحة. كيكون واحد الشارع زوين هنايا، كيكونوا les magasins، كيكون واحد mini marché حتى هو ديال المرجان، كتكون مروه، كيكون الدو، كيكون واحد les magasins اللي هما بزاف بيهم. هنايا غادي في الطريق ان شاء الله، وغادي نمشيو للمدينة القديمة. وصلنا للمدينة القديمة، هذه هي الساحة في كاين القصر ديال سيدنا الله ينصرو. هذه هي الساحة تبارك الله. هذا القصر هذا منين تشوفوه مباشرة وتكونوا في هذه الساحة هذه، صراحة اول مرة انا باش شفت هذه البلاصة عجباتني، ما نكذبش عليكم، بالاخص في الصيف. وهنايا في الصيف راه كتكون الدنيا عامرة. ملي كيكون عيد العرس سيدنا كيكون هنايا في الفوق في هذا الباب، كاينه واحد الجليسه تما كيكون كيعطي ال salut للكرايديه، كيدوز هذاك النهار ديال عيد العرش. كتكون هنايا plein الناس كيتفرجوا كيشوفوا، وكدوز الامور بسلام. كيكون واحد الاحتفالات، الصراحة كاين الاحتفالات في هاد الشوارع ديال تطوان كتكون زايدة. كيكون واحد الاحتفالات اللي راه هي زوينة، كيكون صراحة زوينة حتى في رمضان، اجواء اللي هي واعرة. وهاد الشارع اللي en face راهي ما دخلتش بيكم، راكم بحال اللي في اسبانيا. المهم البني ديال اسبانيا، القهوة اسبانيا، المهم بحال راكم في اسبانيا. هنايا غادي نمشيو باش غادي ندورو الطريق ديالنا، محلات كيكونوا. هذه هي التقويصه اللي مور القصر، هذا هو القصر من الجهة الاخرى. هذه المدينة غادي ندخلو في المدينة القديمة. هذا واحد الشارع كيكونوا فيه حلوة، كيكونوا فيه المأكولات، مأكولات الشوارع كيف ما كنقولوا. هاد الشارع كامل عامر ذهب، شارع نتاع الذهيبيه، وكيكونوا فيه حتى الصناعة التقليدية ديال داكشي البلدي الشمالي، دوك جليلبات ديال الشماليين. واخا الذهب هنايا ما عندهمش بحال الاثمنه حنايا في الداخل، كيكون هنايا طالع في الثمن زيادة على الداخل. سولت ماشي نفس الاثمنه الصراحة. ديما انا كنوقف كنشوف الموديلات الجداد، واخا ما غاديش نشري. المهم اي مرة بحالي راها كدير بحال هكا. وحنا في طريقنا غاديين صراحة هاد الاجواء الشتوية، وتكون غادي كتقداو في المدينة القديمة، واو يا سلام يا سلام. شوفوا كي ال design اللي عندهم، داكشي اثري وقديم وزوين زوين الصراحة. داكشي بحال الافلام اللي كنا كنشوفوا، داك الافلام ديال شحال هادي المغربية اللي كتكون زوينة وانيقه، بحال هكا ياك والله زوين عندهم هادشي. والجزار هو اللي كنتقداو منه en face معانا، ما شاء الله على كفته عنده وعلى اللحم عنده، داكشي غزال ما شاء الله. الصوصيص كي داير، واصلا هاد الانسان معقول، واللي بغى يتقدم من عنده الناس ديال تطوان راهما كيعرفوه، واللي جا وكرا وبغى يدوز ال vacances ديالو راكم ديتكم معايا في الطريق كاملة. يجي عند هذا السيد هذا ويتقدى بعينيه مغمضين الصراحه. هنايا رجعنا باش نمشيو عاوتاني هذا درب اخر باش غادي نمشيو. مشيت باش ناخذ واحد الزعتر البلدي، خديت الزعتر البلدي الصراحه، مع كانت عندي بنتي صغيرة ما نهزها وداكشي، ما صورتش معكم كلشي. خديت واحد الزعتر من عند واحد المحل. هذا الشارع حتى هو ديال المدينة القديمة كله تقاوس، ولكن انا باش كنجي انا كنرتاح في تطوان الصراحه، كنرتاح في تطوان على كاستياخو. تطوان الله يعمر بهم، التعامل زوين، لا في الهضرة ديالهم لا في الترحيب لا في بزاف د الحاجات، ومحافظين على التراث ديالهم وعلى التقاليد ديالهم ما شاء الله عليهم. والحشمه كيحشموا الصراحه. شوفوا الازقه ديالهم، داك الشيء القديم القديم واعر واعر، يعني كتعيش اللحظة معاهم الصراحه. والناس نتاع تطوان راه كاملين غادي يعرفوا هاد البلاصة هادي صراحة. هاد الحوايج هادو اللي كيكونوا في المحلات ماشي ديال اسبانيا، كيكونوا د كازا، كيجيو من كازا. المهم هداك الشيء المحلات ديال اسبانيا كيكونوا في خارج الشوارع، ولكن كيكونوا محلات اللي هما معروفين، محل هنا محل هنا محل هنا. حتى في كاستيخو ما بقاش داك الشيء مثلا ديال اللي كانوا كيحطوا في داك الشارع كيجيبوا من سبته، لا، حيت كلشي ولا كيتحسب بالديوانه وكلشي غلا. ولكن كاينين محلات اللي كيجيبوا الحوايج نتاع برا، اي هما كيحسبوهم بالغلا، ماشي بحال شحال هادي كيف ما سمعت وكيف ما عاشرت الناس وعاودوا لي. اما الحوايج بزاف الناس كيجيو حقا نشريو الحوايج، راه بحال هنا بحال تما، هي هنايا راه كيكونوا زيادة زايدين على الثمن على اللي عندنا حنايا. علاش؟ حيت كيقولك راه جبناهم من كازا. هادو جليلبات معروفين هما بيهم، كيلبسوهم صغير وكبير، ما كاينش اللي ما تلقاش لابسهم، معروفين هادو شماليين صراحة. صراحة تطوان عندها جو اخر، كاع الشمال عنده جو اخر الصراحة، اللي كتلقاه هنا ما كتلقاهش هنا. مثلا في بليونش اولا كاستياخو كتكون الشتا، تطوان ما تلقاش فيها. المهم كتكون اجواء مخربقه ولكن زوين الصراحة. هنايا الشوارع ديال المدينة القديمة، الشوارع ديال تطوان اللي هي عندها تاريخ وواحد الهدوء، واحد هدوء الروح الصراحة، اللي هما زوينين، كتلاقى مع ناس زوينين كيرحبوا بيك. هذا هنايا بحال l'artisanat كيبيع كل شيء لل touristes. هنا عاوتاني كاين واحد مول الذهيبي، هنايا عاوتاني جليلبات اللي معروفين بيهم، معروفين الصراحة، هما اللي معروفين بهذا الشيء هذا كامل. وهذا الشارع هذا كيبيعوا فيه ديك الحلوة اللي كتكون حنايا عندنا هي من عيد الميلود لعيد الميلود، عيد مولد النبوي. هنا الفريخات كيكون هاد الفريخات هادو ما حركت بعدا بنتي تغفر ليا الله. هنايا الحليوه، هادو ديما هادو زعما à jour عندهم. هنايا les fruits والتمار وداكشي، وحتى اللي بغى يصايب مثلا داكشي ديال الخطوبة او لا l'anniversaire او لا شي حاجة بوفي او لا شي حاجة، كيتكلفوا لك بكل شيء. كاينين محلات هنايا دابا بحال هذا المحل هذا اللي على يدي اليمين ولا يدي الشمال، حتى هو كيتكلفوا به. وهنايا كاين اكل الشوارع، كاين زعزاع، كاين ميني بيتزا، كاين واحد الساندويش، واحد الخبيزه معروفة بها. المهم من بعد مشينا لهاد mini marché اقشور ومن لم يعرفه. هنايا فاش كنتقدى جميع التقديه ديالي، هاد les pâtes هادي زوينة خديتها لبنتي. وهنايا بديت التقديه بالزبده les pâtes. المهم ساليت التقديه كاملة، كاع اللي كنبغي، كاع لوازم الكوزينة اللي كنحتاجو للشهر كامل خديتهم. كنتقدى كلشي الصراحة من هنا، كيكون الثمن اللي هو زوين في متناول الجميع. ومني غادي نسالي التقديه ان شاء الله غادي نشد الطريق. هنايا شديت الطريق. من بعد واحد العناء طويل، عييت الصراحة ما نكذبش عليكم. هذه هي الاجواء، سبته راه هي كتبان الضو ديالها، واحد الجو زوين. وهذا هو ال vlog، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وفي فيديو اخر الا بغيتوني نشارك معكم التقضيه مرحبا.